أسعار العملات اليوم الخميس 17 نوفمبر 2022 في البنك الأهلي. لكن قبل أن نبدأ لا تنسى الاشتراك وتفعيل الجرس. سجل الدولار سعر الشراء 24.42 وسعر البيع 24.47، وسجل اليورو سعر الشراء 25.30 وسعر البيع 25.46، وسجل الجنيه الاسترليني سعر الشراء 28.98 وسعر البيع 29.25، وسجل الريال السعودي سعر الشراء 6.49 وسعر البيع 6.51، وسجل الدرهم الإمارات سعر الشراء 6.65 وسعر البيع 6.66. وسجلت أسعار العملات اليوم في بنك مصر. سجل الدولار سعر الشراء 24.42 وسعر البيع 24.47، وسجل اليورو سعر الشراء 25.30 وسعر البيع 25.46، وسجل الجنيه الاسترليني سعر الشراء 28.98 وسعر البيع 29.25، وسجل الريال السعودي سعر الشراء 6.49 وسعر البيع 6.51، وسجل الدرهم الإمارات سعر الشراء 6.65 وسعر البيع 6.66.